Mini vlog. دوك خلصنا البحر و la piscine، جا شتا وجا وقت الحمام. الحمام اللي toujours تسقسيوني عليه، حمام الحاج الاخضر اللي جاي في تلاغمه. ما تنساوش برك ديروا لي j'aime. هذا الحمام معدني، يعني الماء تاعو جاي من الارض، يجي سخون من عند ربي. حمام familial ثاني، فيه des chambres وفيه le côté نتاع الحمام public، يعني مع الناس. Concernant les prix، اني خليتهم لكم في la vidéo باش تشوفوهم. فيه des chambres كيما راكم تشوفوا، حنا toujours نحكموا des chambres. عندكم des chambres équipées، يعني من كلش، يكونوا فيهم هذه وين تحطوا قشكم، فيهم المري، فيهم la douche، تلقاو ثاني baignoire كبيرة كيما نقولوا حنايا bassin، كاين des tabourets، كاين bassinet، اسمها bien équipée la chambre، وزيد بزيادة بزاف نظيفه. كاين plusieurs chambres، عندكم deux couloirs، côté منا و côté من الاخر. تلقاو ثاني les sanitaires pour femmes et pour hommes، les couloirs تلقاو وين تقعدوا كي تخلصوا الحمام. صراحة ماهيش publicité، حنا toujours نروحوا ليه.